التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله وعلى عباد الله وعلى عباد الله الصالحين عباد الله الصالحين صالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد إلا الله وأشهد إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.